قبل شوي انتهت مباراة الهلال والحزم. توج الهلال بالدوري السعودي. موسم كان حافل بالكثير من التقلبات يعني. تلخيصا لموسم الهلال بدأ الموسم يعني بداية تعتبر جيدة. كان حصل في شوية في بداية آسيا كانت سيئة جدا لدرجة أن الجماهير طلبت أنه جيسوس يغال، لكن هناك نقطة يعني هي مفترق الطرق اللي الإدارة تمسكت بهذا المدرب اللي هو جيسوس، والحين الجماهير هي تشوف النتائج. دوري للآن بدون خسارة، واليوم حسم الدوري في آخر في مباراة الحزم. تبقت 3 جولات. هل سيواصل الهلال الدوري لا هزيمة؟ عندهم مباراة واحدة بس، أعتقد إن هي يعني لو فاز فيها يعتبر إنه خلاص يعني قطع المشوار 98% من الدوري بلا هزيمة. عندهم مباراة باقية مع النصر. ففي عموم الموسم يعني ال 11 شهر هذه كلها كان الهلال مكتسح كل شيء. وصل نهائي السوبر، شال السوبر. الدوري ما خسر. في آسيا بس في شيء واحد حصل اللي هو يعني يكون هي يعني مو نقول انه يعني النكبة، لا، هذه النص ساعة الوحيدة هي اللي كانت أسوأ شيء في موسم الهلال هذه السنة. النص ساعة الأولى قدام العين اللي هي يعني 3 ضربات جزاء للعين، هذه هي اللي كانت أسوأ شيء في موسم الهلال. يعني كل شيء كان بيرفكت، كل شيء كان مثالي، لكن النص ساعة الأولى اللي تسجل فيها 3 بلنتيات قدام العين هي أسوأ شيء في موسم الهلال. لكن عموما كمجمل لا يمكن أن نقيس يعني إنه خلاص هو يعني جاب الدوري، جاب السوبر، والحين في نهاية الكاس. يعني حتى لو طلع من نصف أبطال آسيا فما يعتبر موسم فاشل يعني أكثر من كده إيش يجيب يعني. فبس هذه كانت الشيء الوحيد اللي ينقص الهلال. لو كان الهلال وصل لنهاية آسيا كان صدقني حيكون موسم تاريخي. ممكن ما حيحصل فريق يقدم ذا المستوى كله. واليوم شفنا العين قدام يوكوهاما أخير الاثنين يعني. الهلال لو كان موجود كان سوى شيء قدام يوكوهاما اليوم. لكن كله لخير. السنة الجاية الزعيم حيعود أقوى، والف مبروك لجماهير الزعيم، والسنة الجاية فالكم آسيا بإذن الله. فبس هذا كان تلخيص شوي عن الدوري وإصابة متروفيتش، مو عن الدوري، يعني عن موسم الهلال. إصابة متروفيتش هي أثرت تقريبا يعني على مردود الهجوم في أبطال آسيا قدام العين. فكلها عوامل اتجمعت في بعض ويعني تكونت. في النهاية الهلال قدم موسم تاريخي، موسم لا ينساه واحد. الهلال انه هيتجاوز 100 هدف تقريبا، حيصل 100 هدف الهلال في الدوري. ويعني ال 100 نقطة صعبة يعني، باقي 9 نقاط. لو جاب 9 نقاط حيكون 90 نقطة. فألف مبروك لجماهير الزعيم، وفالكم آسيا السنة الجاية والدوري وكل شيء. باي.